السلام عليكم وبيانفوني سور ما شين يوتيوب. هذا اول فيديو ليا، نتمنى يعجبكم. غادي نهضر في واحد لو سوجي اللي كيهم بزاف ديال الناس، وبزاف ديال الناس مشكل لهم مشكل. هذا المشكل اللي هو السمنه والوزن الزائد. يعني غادي نهضر باختصار. انا واحد الدري اللي كنت مراهقتي تقريبا كلها دوزتها غليظ، ابار واحد لا بيريود فاش كنت درت ان ريجيم اللي جاب نتيجه وضعفيت فعلا. دوزت الباك ديالي ترونكيل. لا بروميير اني في ليكول دو كوميرس حتى هي كنت مزيان، مي ابخي جي كومونسي ا ريبروندر. يعني بقيت كنرد داكشي اللي كنت طيحت، مي رديته وزدت عليه. وصلت لواحد لو بوا اللي ما كانش ممكن انني ندير ريجيم، لانني صافي جي لاشي لي كورد. خليت راسي كناكل تا وصلت صافي لقيت راسي يعني ما بقيتش قادر ندير ريجيم. ف بديت كنستعلم على هادشي ديال لي زوبيراسيون ولا لا شيروجي دو لوبيزيتي. يعني هاد العمليات اللي ولاو كيداروا باش الناس تضعف، يعني من غير الشفط، لان الشفط بوغ موا ماشي حل. الشفط ماشي حل. يعني فاش كيكون عندك مشكل خصك تحلو من اصله. سا كوا ندير الشفط وابخي عندي واحد الشراهه في الماكله وابخي غادي ناكل وغادي نعاود نغلاض ايتو. دونك الشفط بيتيتر الناس اللي ضعافت وبقاو عندها دي بارتي وي، مي ماشي تمشي غليظ وتبقى ها الكرش ها لي اونش ها لي كويس ها لي بغا، يعني بوكو دو شوز. ف لقيت انه لا سليف غاستريكتومي هي لوبيراسيون اللي غادي تناسبني، وهذا الشيء من بعد ما استشرت مع واحد الطاقم طبي اللي حيتاش انا في فرنسا ماشي في المغرب. دونك طاقم طبي هنا في فرنسا فنصحوني بهاد لا سليف وقريت عليها وعطاوني دي زانفورماسيون. بقيت نتبع يعني انو دو سويفي. يعني هاد لو سويفي هاد التتبع هذا اللي داروا معايا، تيشوفوا يعني واش نقدر نديرها. كيشوفوا حتى العامل النفسي. يعني هذيك السمنه اللي عندي مناش جات، وهذا خص حيتاش ما خصش تكون عندك اون ديبرسيون وهذا وتجي دير اوبيراسيون نو، باسكو سي با لا بون سوليوشن. ف عام عام وانا متبع معاهم. يعني بديت معاهم في ماي، في ماي 2016. حتى لماي 2017 عاد درت العملية والحمد لله. يعني في الاول لقيت دي كومبليكاسيون، يعني طراولي دي بتي بروبليم، مي ماشي شي حاجه كبيره. يعني غير انايا حيتاش فان كان عندي دي موفيز هابيتود اليمونتير وكنت هذا. من بعد فاش خرجت من لوبيتال يعني التزمت بداكشي اللي قالوا لي. يعني كيخصك تشرب بزاف د الماء، كيخصك و ان ميم طون الماكله ما يمكنش، يعني ما يمكنلكش تاكل حيتاش المعده ديالك ما يمكنلكش تاكل الماكله هكاك. يعني خصك تشرب حوايج معصورين مطحونين كيف ما كنقولوا سوبا تروك كوم سا. تبعت فريمون هادشي اللي قالوا لي. وباش ما كنت كنطلع فوق الميزان وكنلقى راسي طيحت، يعني مشى الوزن، كنقول واو. يعني كانت هذيك لحظة سعادة. يعني كل مرة كنت كنطلع فيها وكنلقى ناقص نص كيلو، ناقص كيلو، ناقص 300 غرام، ناقص 200 غرام، مي جيتي تري كونطون باسكو كنشوف راسي كنقص. حيتاش من قبل كنت غير كنزيد ابار داك العام اللي كنت متبع مع الفريق الطبي باش عرفت هذاك الشيء افيكاس. داك لو سويفي حينتاش تقريبا من هذاك ماي 2016 لماي 2017 عام. هذا هو العام الوحيد في حياتي اللي قدرت نستابيليزي فيه لو بوا. يعني ما عمرني عقلت على راسي عام في ان بوا فيكس، جامي. هاد العام طرات ليا الحمد لله. طيحت في 2 موا. دابا 2 موا هادي باش درت لوبيراسيون جي بيردو 30 كيلو. 30 كيلو je l'ai perdu. يعني سي فري كو هي بزاف، ولكن حيتاش الماكله اللي كناكل قليله بزاف. اون ساشون كو الناس غادي يقولوا لا الماكله قليله غادي يطراو لي كارونس تا تا تا. Au contraire, je viens de faire la dernière
كونسلطاسيون عند الطبيب اللي ديت لي البريليفمون دو الزون الاخراني اللي درت الريزولتا ديالو، لقيت ما عندي حتى شي كارونس، يعني شوي با كارونسي والحمد لله. و اش اللي ساعدني اوسي باش ما يطراش عندي هاد لي كارونس هو لي كومبليمون اليمونتير اللي خرج ليا الطبيب ديالي، واللي كناخدهم في الوقيته بيان سور، لي فيتامين، فيتامين دي، فيتامين دي 1، فيتامين بي 12. وعندي اوسي لو فير اللي كنت كناخدو، تقريبا خديته واحد شهر، حيتاش ما خصش بزاف ناخدو. نورمالمون لي فام غياخدوه بزاف، لي فام كياخدوه اكتر من شهر. الطبيب ديالكم يشرح لكم علاش. المهم اللي بغيت نقول هو الناس اللي كانوا كيفكروا في هاد لي زوبيراسيون كيقولوا لا خايبه، لا طاطا، لا نقدر يطرى ليا، لا هادشي كله حتى حاجه فيه ما صحيحه. الواحد غير خصو تكون عنده لا موتيفاسيون، ويكون عارف اش باغي، ويمشي عند لو بون شيروجيان، يعني الطبيب المزيان اللي غيكون، يعني كل طبيب عنده اون ريبوتاسيون، يعني بيان سور غتبع البوش على لوغي وتبع تشوف يعني اون ريشيرش سور جوجل، راه والو، راه دون 2 سكوند غادي يطلع لك بلان دو ريزولتا. ف الحمد لله دابا انا فرحان حيتاش كنطيح. و ابخي هاد لا فيديو هادي غادي نسرد لكم شي تصاور، غادي تشوفوني كيفاش كنت وكيفاش وليت دروك. يعني مازال دابا كنطيح، مازال خصني نطيح، مازال ما وصلتش، يعني مازال ما وصلتش داك البوا اللي بغيت، مي كوميم 30 كيلو بانت فيا لا ديفيرونس. وغادي تلقاو اوسي اون فيديو اللي كنت فيها في لوبيتال وكنهضر فاش كنت في البلوك، افون البلوك، فاش كنت في لو سيرفيس لومبولاتوار. آه غادي نخليهم لكم دابا تشوفوهم، ونتمنى يعجبوكم. واللي عنده une question par rapport à quoi que ce soit يعني à ce niveau là, n'hésitez pas في les commentaires، ورانا je n'hésiterai pas باش نجاوبكم. فرجة ممتعة وشكرا بزاف. باي باي. Pasa el capitán. دخلت هاد الصباح للهوبيتال 7h40. نورمالمون جو نفيغ اوبيري اون امبولاتوار، صافي دير ندخل دابا الصباح نخرج لهادشي. ملي دخلت هاد الصباح جات عندي لانفيرميير، دارت لي بريز دو سون، عطاتني واحد لو كومبريمي افيرفيسون شربتو. فوالا. Ce type d'opération, la sleeve gastrectomie, elle dure entre 3 quarts d'heure et 1 heure, avec une anesthésie générale. Je ne suis ni stressé, ni paniqué. L'axe, je suis bien motivé, bien déterminé. Alhamdoulilah. Donc l'opération دارت، جاني شوية الوجع حيتاش داك الغاز كيديرو دار لي الوجع. اللي زاد خلعني هو انه داروا لي لا مورفين باش تحيد لي دوك لي دولور، حيت كانت عندي واحد لا دولور خايبه، ما دار لي والو.